السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في اول وصفه. شكرا جزيلا على الاشتراك ديالكم، الثقه ديالكم، لي كومونتير زويونين، تعاليق زويونين اللي كتبتيو لي، شكرا جزيلا. دابا اليوم غادي نديرو ان شاء الله غراتان اللي هو بالبطاطا ومطيشه، مفيش بزاف ديال المقادير. اللي شويه مفوت فيه هذا هو شويه ديال الفرomاج ابار، راه زعما على بورتي يمكننا نديروه خفيف وظريف. دونك واحد 750 غرام ديال البطاطا، واحد 400 غرام ديال المطيشه، معلقه كبيره ديال مطيشه د الحك. كيعجبني الزعفران، واخا ندير هي 3 ديال الشعيرات ديال الزعفران الحر كيجي زوين وكيجي لذيذ. طريف ديال الضامه ديال البنه ديال البقري، شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، 3 ديال الوريقات ديال سيدنا موسى، المعدنوس والقزبور، واحد الباقه صغيره، عندنا الموزاريلا البيضاء اللي كتجبد، وعندنا واحد طريف ديال الفرماج الاحمر. هذا الفرماج الاحمر ذوقاتني ماما صوبته في الدار، عطاتني طريف وبغيت نشاركو معكم هنايا في هذه الوصفه. المهم donc ma petite première recette, il s'agit d'un gratin à base de pommes de terre. On va utiliser 750 grammes de pommes de terre, 400 grammes de tomates, une bonne cuillère à soupe de tomates concentrées, du safran, du poivre, du sel, les feuilles de laurier. On aura besoin de 3 feuilles de laurier et un petit bouquet de coriandre et de persil mélangés. J'ai oublié de mentionner l'ail semoule un petit peu pour la sauce, et mozzarella avec le fromage rouge. Ce fromage rouge est fait maison, bien sûr avec un petit peu de l'huile d'olive. Donc on va commencer. البنات غادي ناخذ هذيك البطيطات ديالي 750 غرام، وغادي نديرها. انا كنت درتها نيشان في الماء سخون من البويوار، كنزيد الملحه باش تجي لذيذه الملحه، وغادي نديرها تسلق. ومن بعد غادي نقطع مطيشه، غادي نديرها في الميكسور، غادي نطحنها وغادي نزيد لها لي زانغريديون. هانتوما معايا. ودابا من بعد ما قطعت مطيشه طريفات صغارين غادي نديروها في الميكسور. غادي نزيد معاها مليحه والابزار، بحال نقدروا نقادوها من بعد. الابزار وغادي نزيد معاها حتى مطيشه ديال الحك. وغادي نديروها تطحن. Donc j'ai mixé les pommes, la tomate. Oui, la tomate. On va verser le contenu dans une marmite. Ensuite غادي نضيفو مليحه، غادي ندير الملحه، غنزيد شويه ديال الابزار، المعدنوس والقزبور، لي فوي ديال لوريي والوريقات ديال سيدنا موسى. دونك j'ai rajouté le persil, la coriandre, les 3 feuilles de laurier, et il faut pas oublier la semoule, l'ail semoule, شويه ديال الثومه وصافي، شويه ديال ما نساوش خلاص شويه ديال الزيت البلديه، حيت هي كلشي. واحد 2 ديال المعالق كبار زيت البلديه، 2 grandes cuillères à soupe d'huile d'olive. Et après on va mettre cuire, on va mettre sur le feu bien sûr. البنات سمحوا لي، الله يعطيكم الصحه، سمحوا لي بزاف، هذه اول مره كنسجل فيديو، دونك عذروني يا ناس. المهم راني واحد طريف ديال الضمه ديال البنه ما قلت لكمش، واحد الوريقات صغيورين داك ديال الزعفران، داك شعيرات ماشي وريقات، داك الشعيرات ديال الزعفران حتى هما راه عاد ضفتهم وعاد نديرها عاوتاني في الطيب.
منين نوجدوا لنا البطاطا نقيناها وغادي نقسموها دوائر. خليوها حتى تبرد شويه باش ما تفرتتناش. دونك اون فا كوبي لي بوم دو تير اون رونديل. ودابا وصلنا للمرحله النهائيه. شوفوا يا البنات لاصوص واعره، واحد الريحه كتحمق طالعه. شوفوا كيفاش دايره امبيكابل. اللي غنقول لكم يمكن لكم تبدلوا داك المعدنوس والقزبر والوراق ديال سيدنا موسى بالوريقات ديال الحبق. On peut remplacer les feuilles de laurier, de coriandre et de persil avec les feuilles de basilic. On peut les remplacer. Donc d'abord je غادي ندير شويه ديال لاصوص طوماط لتحت ديال شويه ديال لاصوص هكذا، وغادي نبداو نستفوا البطاطا بوتايتوس نستفوها هكذا. اوكي مازال سخيخنا كتهرس. نديرو التفريشه الاولى et on va rajouter un petit peu de sauce tomate. شويه ديجا راه دايرين suffisamment من التحت. Je parle ainsi pour m'adresser au public qui réside à l'étranger. مرحبا بكم، soyez les bienvenus. herzlich willkommen. دونك دابا غادي نديرو ويلكم. دونك غنديرو حتى الموتزاريلا هكا اون رونديل، غادي نديروها فوق لاكوش الاولى ديال البطاطا. غادي تعطينا داك واحد ليلاستيسيتي من بعد. انسويت غادي نحطو زعما طيشه شويه ونديرو البطيطه. دائما فروماج بطاطا لاصوص موتزاريلا وسي ديرو في الوسط. عاوتاني لا ديرنيير كوش دو بوم دو تير. تبارك الله هادشي جا بخير. خصكم تجربوا هاد الطبق والله الا بنين زوين لذيذ. عرفوا ديجا الفرماج راه ومطيشه فرماج هذا. من بعد غنزيد داك لاصوص طوماط اللي باقيه لي كلها. تك نقول لكم حتى البازيليك واعر. وهذا الشيء غادي نديروه من بعد في لو فور بوندون ما بين 20 ل 25 دقيقه. واجد ديجا راه كلشي طايب، الفرماج مطيشه كلشي لاصوص كلشي واجد باش يتجانس داكشي ويذوب الفرماج وصافي. البنات دابا غادي نديرو الصافين ديالنا في لو فور ما بين 20 قلنا ما بين 20 25 180 على درجه حراره 180 درجه بوندون دايره الوقت ما بين قلت لكم ما بين 20 ل 25 دقيقه. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الكراتان. تري ديليسيو تري سافورeux. جربوه، vous pouvez l'essayer, je vous le garantis, il est très bon. يلا gros bisous، تهلاو لي فراسكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله.